أولا وقبل كل شيء أريد أن أهنئ المنظمين لتنظيم هذا المؤتمر مع مثل هذا الموضوع المهم ودعوتي لي إلى تبادل وجهات النظر هنا اليوم. الروح الدبلوماسية أنها مصطلح حديث، ولكنه ليست ظاهرة جديدة. لو كنا نعيد نظرنا إلى وراء على الماضي، إن هناك تاريخ حافل بالصوفياء الكرام في الإسلام الذين جلب الناس من المختلف الديانات أقرب إلى بعضها البعض على أساس العلاقة الروحية. هذا مهم جدا لبحث التاريخ الذي له جذور عميقة لتعزيز الإسلام والتقاليد، ولها احتمال على إنشاء المستقبل وفقه متطلبات الاتجاهات الحديثة. وقد بدأت كان واحدة من الأوامر الصوفية في القيادة القادرية في بغداد، وهو الفرع النقشبندي في آسيا الوسطى، بينما كلاهما انتشرت في جميع أنحاء العالم ولها عدد كبير من التابعين منذ قرون. وإن تدريب سفراء هذه الأوامر الصوفية يعتمد على الروح، وإنهم قادرون على انتشار رسالة روح الإسلام على أساس الإنساني، أنه ينتشر إرث أوامر الصوفية بين المسلمين وغير المسلمين على حد سواء، وناجما عن إعطاء الإسلام بين العقائد والانسجام والأخوة تنتشر بين الناس من مختلف الألوان. وأسس العقيدة بفضل التسامح، ينتشر حب الإنسان ورسالة التصوف الدولية الذي لا مثيل لها في التاريخ. وكانت هذه هي العملية في النشر التعليم الروحي، إضافة إلى بناء الجسور بين مختلف ثقافات والحضارات اليوم. أريد أن أشارك هنا تجربتي خاصة من خلال الوقوف هنا. أستطيع أن أشعر نفسي غريبة بكون رغمي باكستاني أو من جنوب آسيا، ولكن لا أشعر غريبة بكون القادري. أرى نفسي قائمتي بين أعداء واحد الجماعة. هذا هو أفضل مثال من روح الدبلوماسية التي شكلت مثل هذه العلاقات القوية التي كانت بعد آلاف السنين، ونحن نشعر كثيرا قريبين من بعضها البعض، حتى لو كنا نجتمع لأول مرة في حياتنا هنا لهدف واحد. Ladies and gentlemen, أنها مسألة حقيقة أن علاء تول مع الوعد الروحي، وكان الصوفية حامية جدا ونشطين حول الديناميات الاجتماعية والجيوسياسية، وقد لعب دورا رئيسيا في القضايا المهمة والحساسة لإنقاذ المجتمعات المحلية من صراعات، كما كان لها دورا كبيرا في أمر إلى نقل إرث الحقيقية للحضارة الإسلامية من خلال الأجيال. كان مؤسس سلسلة قادرية السيد محي الدين الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، نفسه كان مدرس الصوفياء. لقد كان الواعظ على نطاق أوسع، وأرسل ممثلين إلى مناطق مختلفة. ابنه ضد الحرب المقدسة جنوبا
إلى جنبي مع صلاح الدين رحمه الله. هذا هو تنوع وكمال الصوفياء الذين جعلوهم الدعاة والسياسيين والناشطين الاجتماعيين في نفس الوقت. أريد أن أقدم هنا أمثلة قليلة من جنوب آسيا. بدأ القديس الصوفي الشهير في القرن السابع عشر مجدد الفساني شيخ أحمد سرحندي حركة إصلاحية وقابم الآراء غير الإسلامية، أصبح متحدا مع التقاليد الإسلامية. كان واجه سلطان العارفين سلطان باهو تحديات في العهد الكبير الصوفي. كان هناك صراع بين أورنغزيب عالمگیر ودار الشيكو خاصة حول تقاليد الإسلام. كان أورنغزيب سياساتي صارمة والشخصية، ولكن لا يزال كان بدعم من سلطان العارفين سلطان باهو فقط من أجل إحياء الإسلام الواقعي. حتى سلطان العارفين سلطان باهو أيضا على دوافع الناس لدعم أورنغزيب، وهذا كان السبب الرئيسي وراء نجاح الإمبراطورية. كان في القرن الثامن عشر عندما الحكومة الدهلية على وشك التدهور وبدأت انهيار الحكومة المغلية الإمبراطورية، توقع القديس الصوفي شاه ولي الله محدث الدهلوي الديناميات الجيوسياسية أن وضع مسلمين كانت مشابهة مثل المسلمين في إسبانيا بعد انتهاء حكمهم، وخاف أن يواجه المسلمون أسوأ مصير على يد مار تحاسي من أجل ذلك الغرض. واستخدم الروح الدبلوماسية ودعا أحمد شاه أبدالي إلى المسلمين لإنقاذهم.